نشاهد حيوان الأرنب، حيث يتكون أجزاء جسم الحيوان من الرأس، ويحتوي على العينين، الأذنين، الأنف، الفم. الرأس، ويحتوي على العينين، الأذنين، الأنف، الفم. الجذع يتوسط جسم الحيوان ويحتوي على البطن، الصدر، الظهر. الجذع يتوسط جسم الحيوان ويحتوي على البطن، الصدر، الظهر. الأطراف تساعد الحيوان على الحركة وتحتوي على اليدين، الرجلين. الأطراف تساعد الحيوان على الحركة وتحتوي على اليدين والرجلين. تستعمل الحيوانات أجزاؤها لكي تعيش. نشاهد القط، له أطراف قوية تساعده على الركض. أما الطيور لها أجنحة تساعدها على الطيران. للفيل خرطوم طويل يساعده على تناول الغذاء وشرب الماء. تعلمنا صغاري أن جسم الحيوان يتكون من 3 أجزاء رئيسية، وأن جميع الحيوانات تستعمل أجزاؤها لكي تعيش. شكرا لكم.